والله يعني الحقيقة جد المبادرة جد ممتازه، يعني c'est une très bonne initiative، ونتمنى ان شاء الله تكمل مع ذاك les futurs entraîneurs nationaux، لان هذا هو الدور يعني تاع الاطارات. يعني هو يعني خاصة لان حضرنا الحصة تاعو، شفنا باللي السيد يعني c'est un vrai professionnel qui domine المستوى تاعو في المنتخب وعارف وين رايح. نتمنى له ان شاء الله النجاح وهو والطاقم تاعو، خاصة نتمناو النجاح للمنتخب الجزائري اللي عنده امكانيات كبيره، وان شاء الله يتاهل لكاس العالم.